اسمي إبراهيم الحسين من سوريا. اليوم عيد ميلادي وأنا هلأ 19 سنة. كان عيد ميلاد عادي من دون حفلة لأنه أول شيء كنت بعيد عن أهلي. أتذكر لما وصلت للمطار بالباص بعد شوي لحتى عرفت إنه هذا كان المطار القديم. Ja, was die Vorgeschichte angeht, ist es so, dass wir einen ersten Flughafen auf diesem Gelände seit 1923 hatten. Man hat dort den zentralen Berliner Flughafen angelegt, weil die vorherigen zu weit außerhalb lagen. Und das ist noch sehr lange erfahrbar, es kommt hin. بس انت من حلب مو؟ بابا تطلع راح اتذكر دائما ذاك اليوم لما الشمس واخيرا طلعت. الكل كان مبسوط. هل الوضع هناك احسن يا ترى؟ بوست تروماتيك سندروم. قلت له ما بوقع ما لك حق النوم. لا قلت له ما بوقع على شيء. بس واحد حاسس حاله في كوكب من الكواكب بالجنة، حاسس حاله بالقمر، حاسس حاله يعني شو بدي اقول لك؟ يا شباب منين نلاقي هيك منظر؟ ولا بأحلام؟ ايوه